اهلين وسهلين بام محمود. ايه نورتينا، بنتروحن يا اختي لما منشوفك. تسلمي تسلمي وتعيشي اختي ام عبدو، والله يخلي لكم يا لهال ابو عبدو، شو طيب وابن حلال. ايه والله فشل لي قلبي، تقولي كانه حمل وانشال عن كتافي. شو بدي اقول لك ام عبدو، ما بدك تسكبي لها بالصحن لام محمود، الصحن اللي جابت لنا فيه الالماسيه. ايه والله ذكرتيني، مزبوط. يلا هي ورايحه بعطيها اياه. لا تقبرين، لا تغلبي حالك، رح باخذ الصحن معي فاضي. يوه شلون فاضي؟ والله بزعل مني. ايه قومي ام عبدو كلها دقيقه اسكبي لها وتعي. ام محمود مو غالية عليكي، قومي انت اعطيها اياه. ايه والله غالية علي كثير. ايه بس بعدين وهي رايحة بعطيها اياه. شو بدي اقول لك ام محمود، شفتي النارنجة اللي عنا؟ يخزي العين، لك نازلة من عيونها. قومي لورجيك. يا الله يا ام محمود شو حاملة هالنارنجة، سبحان الذي خلقها، كل سنة بتحمل. ولا اقول لك بعدين بورجيك اياها. ايه بتعرفي عاملين اكلة ششبرك ظريفة، بدنا ندوقك اياها. يي كتر خيركم، والله ابني بحبها كثير لهالاكلة، ودايما بيقول لي يا امي كتري لي من هالقدنين. ايه لك اكلة طيبة الششبرك. معلوم هي انا طابختها وانا ما قرصت معي. سبحان الله، انا ما بحب اكل من ايد حدا. وانا هيك والله. وانا كمان، بس شو بدي اعمل؟ ما لنا طابخين اليوم غير ششبرك. ليش شبه الششبرك بعدي؟ مو زيادة بعدي. لا يا نزيهة لا، هلا قلتي عنها انها اكلة طيبة. لا تواخذيني ام محمود، هلا لما بسكب لك انا الصحن وبعطيك اياه، اذا طلع لك كم وحده مقرصين مثل قدنين القطار، هذا مو شغلي. لا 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 يا ام عبدو حرام، كل الاكل نعمة الله. لا اله الا الله. ولا تواخذيني ام محمود، ما رح اقدر اسكب لك اليوم لانه المرأة طالعة مايصة. لا لا يا نزيهة مو مايصة. شو بعرفك انت ام محمود؟ شو شفتيها؟ شفتها ولا دقتها، بس مو مايصة. ميص دمها بعروقها. والقايلة ان شاء الله. القايلة تكفنك. والقايلة ان شاء الله، لانه ما في حدا غيري رح يكفنك، مو انا اصغر منك. يتمحي والله مالي قاعدة لك. لا والله مالي رايحة. ها وهي قاعدة، احكي لشوف شو بدك تقلي لها لأم محمود. لا يا اختي ما في شي بيناتنا ابدا، في شي بيناتنا نزيهة؟ الشي اللي يسلي بدنها لأم قوي. ما بيهمني، كله رايح بالهوا، ما راح يصيبني شي. وهي قاعدة احكي لها لشوف. ان شاء الله بيحكوا عليكي بالمقبرة يا حق. ما بيهمني، مو جايني شي، المهم قاعدة. يو وليش لحتى ما اقعد؟ البيت بيتي وانا ام الاولاد. بدي اتضايق، لك بدي اتضايق. فشرتي. بدي اتضايق يا محمود مشان الله.